المشكل ديال انقطاع التنفس أثناء النوم، شنو هو هذا المشكل وكيفاش كيبدا الشخص البالغ؟ فانقطاع التنفس اثناء النوم في الحقيقه كيكون احنا الموضوع ديالنا اليوم هو الشخير والتوقفات ديال التنفس. يعني كنعنيو التوقفات ديال التنفس اللي عندها علاقه بالشخير. يعني ما حد الشخير كيكون قوي ما حد كاين مشكل ديال الجريان ديال الهواء في المسالك الهوائيه العليا، وهذا اما ديك المسالك الهوائيه كترخى، اما كترخى بصفه كامله كتكون سكون ابل لابني، يعني توقف ديال التنفس كامل، ولا كتكون ارتخاء يعني غير جزئي، وكتكون ليبوبني يعني نقص في التنفس بلا ما يكون توقف كلي. فملي كيكون يتوقف الانسان كنحسبوا له، يعني الانسان العادي يمكن له يتوقف قل من 5 خطرات في الساعه عندنا عادي، كيكون يتوقف بصفه يعني خفيفه بين 5 حتى 15 خطره في الساعه، كيكون يتوقف بصفه متوسطه بين 15 و 30 خطره في الساعه، وكيتوقف بصفه يعني غير عاديه ومتطوره ملي كيكون يتوقف اكثر من 30 خطره في الساعه. فملي كيكون يتوقف اكثر من 30 خطره في الساعه كتحدث اعراض، هذيك الاعراض هي اللي كتجعلنا حنا نخمو كنقولوا يمكن هذا الانسان كيتوقف في الليل وكيتوقف بصفه متطوره. بين هذه الاعراض هو الانسان كيكون عيان، كيكون ما كيركزش مزيان، كيكون كيفيق في الليل بزاف المرات باش يمشي للمرحاض، كيكون عنده يمكن ضغط ديال الدم طالع. يعني كتكون بعض الاعراض اللي كتجعل ان الطبيب المختص كيقول على انه ما بقاتش المرحله ديال الشخير العادي، ولات مرحله ديال الشخير عادي، والشخير اللي يعني تجي معاه توقفات ديال التنفس اللي كتكون كثيره. ومن هنا كتبدا الاصطحاب ديال هذا المريض هذا والتسجيل ديالو والعلاج ديالو.